السلام عليكم. في الحلقات اللي فاتوا ذكرت بزاف ديال المصطلحات بلا ما نشرحهم نظرا لانه ما كانش الوقت، بحال مثلا الضرائب، واللي غتكون هي موضوع الحلقه ديالنا اليوم، الحلقه الثالثه ضمن سلسله مفاهيم ماليه. فاشنو هما الضرائب وشنو هما انواع الضرائب، منين كيجيو وفين كيمشيو؟ الضرائب اختي المواطنه هي الفلوس اللي كيدفعوها كاع الافراد والمؤسسات للحكومه باش تدير راسها. دابا من الاخر بغيتي تقول لنا الضرائب هي فلوسنا؟ تماما، هي فلوسي وفلوسك. واخا هادشي فهمناه، وكيفاش البلان ديال ضرائب وماشي ضريبه؟ يعني كاينين بزاف. ودابا دويتي. ايوا سيدي، راه النظام الضريبي اللي كيعتمدو المغرب كيرتكز على نوعين من الضرائب وماشي واحد. النوع الاول هو الضريبه المباشره اللي كيخلصوها الموظفين والشركات مباشره لمصلحه الضرائب، والنوع الثاني هو الضريبه غير المباشره اللي كيخلصها المستهلك عن طريق شي وسيط بحال مول الحانوت مثلا. الضريبه المباشره كنلقاو الضريبه على الدخل امبو سيغ لو ريفوني اللي كتهم كاع الموظفين والتجار والحرفيين اللي عندهم دخل وارباح مصرح بها. وإلا كنتي كتدخل قل من 30,000 درهم في العام راك معفي تماما من هاد الضريبه. وكنلقاو كذلك الضريبه على الشركات امبو سيغ لي سوسيتي اللي كتهم الارباح اللي كتدخلها الشركات. وفي الضريبه غير المباشره كنلقاو الضريبه على القيمه المضافه اللي هي TVA تاكس سيغ لا فالور اجوتي. هذه كتفيزينا فقط الاستهلاك، يعني كاع داكشي اللي كتقدى راك كتخلص عليه TVA، والقيمه ديالها محدده في 20% بالنسبه لمعظم المنتجات. اما بالنسبه للمنتجات اللي كتستهلك بزاف بحال الخبز، الحليب، التمر المغربي، الاسماك، راه ما عليها حتى شي ضريبه. كاين منتجات اخرى كتستافد من تخفيضات ضريبيه بحال الدواء اللي واصل 7% والمحروقات 10%. ودابا السؤال اللي كلنا كنسولوه ملي كنمشيو للسبيطار وكنلقاو الخدمه كارثيه ولا ملي كنلقاو الطاقه محفره هو: وفين عباد الله كتمشي الضرائب؟ الحكومه سيدي كتقول لكم انه فلوس الضرائب، من بعد ما كتكلف المديريه العامه للضرائب بجمع الضرائب وتحصيلها كتصيفطهم للخزينه العامه للمملكه. ديك الساعه كنجي انا واعضاء الحكومه كل عام كنخرجوا مشروع قانون الماليه اللي كيصادق عليه البرلمان، واللي فيه كنقرروا كيفاش غيتقسموا عائدات الضرائب اللي كاينين في الخزينه العامه. وكنشدوا واحد شويه من هاد الفلوس كنخلصوا به الموظفين ديال الدوله بحال الاساتذه، اطباء، رجال الامن، وكنشدوا واحد النسبه اخرى كنبنيو بها المدارس والسبيطارات والمؤسسات الحكوميه ونشيدوا بها الطرق والسدود الى اخره. والشويه اللي بقى كنحاولوا نخلصوا به الكريديات اللي على الدوله. وهكذا كنكونوا وصلنا لنهايه الحلقه. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الموضوع. بغيتكم تقولوا لي في التعليق واش قنعكم السي اخنوش بهضرته ولا مازال شاكين وعلاش. وما تنساش تبارطاجي مع صاحبك يعرف شنو اللي عليه.